بالنسبة لي المنتخب السعودي كما قلت لك المرة اللي فاتت، وتنظن كان الهضرة ديالي صحيحه، واخا الجمهور السعودي ما عجبوش الحال. بقى تيهضر في المواقع، تيهضر معنا حنايا خصيصا في الموقع ديالنا، تيهضر وتيقول لك حنا ما تنعرفوش الكره، ما تنفهموش. هما عند بالهم انهم عندهم فريق كبير، هما عندهم بعض المشاكل، هما عندهم دراري مزيانين، منتخب عندهم زوين، ولكن عندهم بعض المشاكل. donc انا بالنسبة لي خصهم يعالجوا ما يمكن معالجته قبل الذهاب الى المونديال. حنا نتوما عاطفيا مع المنتخب ديالكم السعودي، عاطفيا باغيين يكون مزيان، d'accord، ولكن تتخدموا العاطفة ما تيبانوش لكم الاغلاط. متفق معايا؟ تماما. الاغلاط ما تيبانوش. عندكم مدرب كبير، عندكم خصكم بعض اللاعبين خصهم يتغيروا باش تمشيو بعيد. حنا باغيين نشجعوكم في المونديال باش ديروا شي حاجة مزيانه. donc باش ديروا شي حاجة مزيانه خصكم عندكم 6 شهور باش توجدوا. وغاد البداية من هذا الماتش هذا اللي عندكم ضد الامارات هي باش تصالحوا مع الجمهور ديالكم، تمشيو تخدموا. هادشي اللي بان لي اخويا.